نفس طريقه استخدام الجل بالظبط. بالظبط، مفيش اي فرق. الفرق الوحيد في الافكت او في الشكل بتاع البودر على الحواجب نفسها. هنشتغل بودر الاول وبعدين واكس. بودر الاول بعدين واكس، وبنفس الطريقه سرحت الشعر كله لتحت، وبعدين هبدا احدد من فوق. وبرده لما باجي احدد من فوق ما بحددش من اول الحاجب، نفس الطريقه اللي احنا متعلمينها بالظبط. تمام. هتلاحظوا ان شكل البودر مختلف على الحاجب عن شكل الجل بكتير. حتى الفرشه بتاعته مختلفه. هي نفس شكل فرشه الحواجب بتاعت الجل، بس بتاعت الجل بتبقى مضغوطه اكتر، لكن دي فيها شعر. فاهمين؟ فيها كثافه شويه في الشعر عشان تدمج، لان البودر بتندمج. طب ما انا بعد ما هخلص رسم بالبودر هحس ان انا عايزه اعمل شعريه شعرايه. هعمل ايه بقى؟ مش هعمل القلم بحرف بس. برافو عليك. امشي بالقلم مش على الحرف، على الاماكن اللي انا عايزه ارسم فيها الشعرات. يعني هرسم شعرات بس بالقلم. احنا متفقين ان انا ما بسيبش خطوط كده متخططه. تمام. امال الخط ده اعمل فيه ايه؟ برافو عليكم. ايوه، بس بعد ما تكون الفرشه اصلا فضيت، ما يبقاش الفرشه لسه فيها كميه من البودر واروح عاملاه اتقل الراس بتاع الحاجب. احنا متفقين ان راس الحاجب دي المفروض تبقى خفيفه، صح ولا غلط؟ فالفرشه بتاعتي اتاكد ان هي فضيت واروح ابدا اسحب الخط ده كده لفوق. بالسن بتاع الفرشه. شايفين الفرق ما بين الحاجبين؟ لكن ما ينفعش نعمل واكس الاول للبودر. ينفع. بس انت في حاله ان انت عملتي واكس الاول مش هتقعدي تسرحي الشعر لتحت وتحددي من فوق وتسرحي. نقدر نوقف اول شعرتين 3 كده من قدام عادي، مفيش مشكله. شايفين الجزء بتاع الراس ده عادي يقف، لكن من ورا لا، خليهم نايمين. احنا بنرفعه لفوق لانك لما بترفعيه فوق بيديكي مساحه كمان في الجفن، مش بس في شكل ان الحاجب الشعر يبقى واقف، لا بيديكي مساحه في الرسم. تمام. بعد كده الاطراف بتاعته خليها نايمه. لو نويتي ان انت تستخدمي البيز الكريمي ده روج، يبقى لازم الروج يكون حاجه بتنشف. ما ينفعش الروج اللي هو يعني الكريمي الماس اللي بينشف ده ما ينفعش يبقى اللي بيفضل كريمي. روج بس زي ما بقول لكم روج يكون بينشف. من الارواج المط دي اللي بتنشف، مش الروج الكريمي. فاكرين بالت اللي استخدمناها امبارح بتاعت الروج الكريمي دي ما بتنشفش، دي كريمي، دي بتفضل كريمي. لا، انا عايزه حاجه تكون بتنشف. تمام، عشان ما تسيحليش الاي شادو اللي هحطه بعد كده. شايفين ان انا ما جيتش عند مدمع العين؟ لا لا، مش درجه تانية، دي منطقه اضاءه تفضل فاتحه. يعني دي احط فيها كونسيلر، دي لما اجي احط الكونسيلر بتاع تحت العين همد ايدي هنا كده وادمج فيها كونسيلر. الجزء بتاع مدمع العين هنا ده. تمام. هاخد الفرشه فلات واحط كده. كأني بعمل جيبي نص دايره. فاهمين؟ يعني انا لسه ما طلعتش بيه لفوق، انا بعمل دي نص دايره على الجفن المتحرك كله لحد كسره العين او فوق كسره العين بحاجه بسيطه. واخد درجه اهدى بينك اهي برضو، بس روز يعتبر هادي.
وابدا ادمج بيها ايه مط برضه ادمج بيها اطراف اللون البنك. عارفين يعني ايه بدمج بيها الاطراف؟ بموه الطرف، يعني ما بجيش على اللون نفسه من جوه واخد منه واطلع، لا انا بشتغل على الخط اللي في الاخر بس. تمام؟ تقدري تبقي رايحه جايه رايحه جايه رايحه جايه لو حركه الدواير بالنسبه لك صعبه، لان في ناس بتستصعب حركه الدواير دي. اهو رايح جاي رايح جاي. المهم انك تموهي الخط ما تخلوهوش متحدد. شايفين عملت ايه؟ تنيت القطنه كده عشان تعمل لي تنضفي كده. الناحيه التانيه بدأت باللون الغامق اهو قريب لخط الرمش. ووصله لفوق. شفتوا؟ فاتح كل ما نزلت بيه لتحت يقلل لك مظهر الخطوط اللي تحت العين، لكن الغامق لا. عملت ايه؟ سحبت خط ماشي مع السحبه اللي انا اصلا عاملاها. بعدين حددي لنفسك نقطه على الجفن بتاعها وليكن اهي هنا دي، وابداي وصلي الخط اللي انت عاملاه ده بالخط ده بالنقطه اللي انت حطاها. بس منين؟ مش من اول الخط اللي انت عاملاه من فوق، لا سيبي ملي، سيبي ملي او 2 ملي كده من وبعدين خدي من تحتيه ووصلي. لا اتجاه الرمش اصلا غلط، اتجاهه يبقى كده لازم لازم من فوق لتحت، مش ماسكاه كده عشان ماسكاه كده، لا شيل من فوق كده نزل على الرمش. يلا طلعي الوش بتاعت كده بنرفعيه فوق شويه من الاخر. من الاخر مش ماشي مع خط انت لما نزلتيه شايفه النقطه اللي بتعمليها تحت هنا، وانا لازق الوش بتاعنا ليه؟ انا عايزاها تبقى فوق. يعني بعدين من قدام مرفوعه من ورا، من قدام وعليه كله يبقى ماشي مع خط الرمش بالظبط عليه بالظبط، لكن ممكن يجي اخر رمشايه من هنا تبقى مرفوعه شويه تفتح العين. لما تيجي تحطي كحل جوه العين اولا بتشدي الجفن لبره كده. الحركه دي تخليها هي ما تبقاش خايفه ان الكحل يلمس عينيها وتدمع والكلام ده اولا. ثانيا لما تيجي تحطي سيبي عينيها تفتح على ما ترغي. لما تيجي تحطي بالقلم ما تحطيش بسنه كده مايل كده بجنبه. الحركه دي بتزغزغ فتخليها تدمع، لكن بالجنب كده مش هتزغزغ فمش هتطلع. شدي الجفن بقى. في الاشبيه بتاعت الفايل. هو الكورس ده اكتشفت ان الدكات بسيطه يفرق قوي في المنظمه. حتى لو كانت بسيطه بس الدكات والاشباهيات دي بتفرق جدا قوي. عامة لما باجي احط كحل انا ما بحبش اعمله على الوتر لاين بس. وانا برضه بحس ان مش علقه كده، هو طايره لوحدها. انا بحس ان انا لما بتقل بيه خط الرمش اولا غزرتي لي خط الرمش اللي تحت بانت غزيره، حتى ممكن تكون هي اصلا الرموشه السفليه خفيفه بس لما تقلتي الخط بالكحل بانت غزيره. دي حاجه الثانيه اديتي مدى اوسع للعين وسعتيها. فاهمين؟ فانا بحب اعمل الحركه دي ان انا انزل الكحل لتحت شويه.
كأنه ظل على كده. الرمش تعملي كده. اه. مش فاهمة. يعني يعتبر تخنت الخط بس شويه، مش ينزل على جنب. مش لتحت العين. هو انت تخنت الخط، فاهمه؟ يعني الخط بعد ما كان خط رفيع بقى خط تخين. خدوا بالكم ان انا برفع ايدي في البلاشر. بصي اي حاجه عايزاها تبقى مرفوعه، ارفعي ايدك، خلي اتجاه ايدك كده مش كده. احنا في البلاشر عايزين ايه؟ احنا عايزين نعمل ليفتنج، عايزين نرفع الخد، فما اجيش انا اروح حاطاه كده، لا، باتجاه ايدي. شايفين اتجاه الفرشه حتى في حد ذاته بيفرق. فبدات منين؟ من على عظمه اهو، بعد كده بيدمجي براحتك. انا حاسه ان لازم تكون لابسه فستان اسود. البينك ده يعني صح؟ هي مش شرط اسود، لو سيلفر يبقى حلو برضه. بس الفضي او درس وعلى فكره العرايس دلوقتي بيبقوا لابسين فساتين فرح بيضه وعايزين الميك اب يبقى عامل كده. في ناس لما بتيجي تعمل الدبل وينج ايلاينر ده او الايلاينر المفتوح، كل اللي بيعملوه ان هم بيجوا من الاخر وياخدوا خط ماشي واصل لحد كسرة العين، فاهمين؟ بس هو كده وتكتفي بكده. انا لا، انا ما بعملش كده. امال بعمل ايه؟ زي ما عملت مثلث تحت بعمل مثلث فوق. يعني احنا اوكي اهو خدنا الخط اهو، تمام. هاجي برضه اسيب الجزء اللي من الاول ده وارجع من هنا كده عاملاه كانه مثلث. انا بتعمليه سريع شويه يعني، بس البوزه من قصدي كده هي عادي. اخد فرشه. شايفين النقطه اللي انا حطاها على ايدي دي؟ دي كتيره قوي. شايفين؟ انتوا شايفينها طبعا نقطه صغنونه، دي كتيره قوي. انا مش بحتاج كل ده. انا منها باخد، شايفين، تنتوفه على الفرشه واروح مطبطبه الجلو في المكان اللي انا ناويه احط فيه الجليتر. بعدين اجيب الجليتر بالنسبه للسيليكون دي عامله زي الاسباتيولا السيليكون كده. ما توديش وشك قوي يعني، بصي السنه بس تسمع.